المزمور 17. سمع ربي لدعوة الحق ديالي، صنت لغواتي، سمع لصلاتي من فمي اللي ما فيه غش. من عندك غيجي الحكام اللي ينصفني، حيت عينيك كيشوفوا الحق. انت راك عارف قلبي، شفتيني بالليل، جربتيني، ما لقيتي فيا حتى عيب، وكلام الشر ما كيخرجش من فمي. ما كنديهاش في الاعمال اللي كيديروا الناس، حيت انا بالوصيات اللي نطقتي بهم رديت بالي من طرقان المشرارين. الخطوات ديالي ثابتين في طريقك، ورجليا ما تزعزعوش. انا كنطلبك حيت كتستجب ليا ربي، تصنت ليا واسمع لكلامي. بين الرحمة ديالك اللي بيدك القوية كتنجي هادوك اللي اتكلوا عليك من عديانهم. حفظني بحال الممود عينيك، وفي الظل ديال جناوحك خبيني من قدام المشرارين اللي كيهجموا عليا، ومن عدياني القتالة اللي دايرين بيا. قلبهم قاصح ما فيه رحمة، فمهم كينطق بالكبر. راهم تبعوني ودابا داروا بيا، حطوا عليا باش يطيحوني للأرض. بحالهم بحال السبع كيقلب على ما يفرس، وبحال ولد السبع اللي مخبي كيتسنى الفريسة. نوض أربي وقف ضدهم، نجيني من المشرار بسيفك، نجيني بيديك ربي من الناس دهاد الدنيا اللي همهم هو متاع الدنيا، ومن خيرك عمرو كروشهم. ولادهم شبعوا وخلاو اللي شايط لحفادهم. أما أنا راه بالتقوى ديالي غنشوف وجهك، من اللي نفيق غنشبع من الشوفة فيك.